طبعا إخواني وأخواتي، فائدتنا وموضوعنا لهذا اليوم تلبية إلى طلباتكم. هذه فائدة مجربة ونافعة من القرآن الكريم. علاج الأمراض النفسية إلى كل من يعانون من الأمراض النفسية والعصبية والقلق والوسواس القهري من الاكتئاب. هذه وصفة من القرآن الكريم، والقرآن شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. في بادئ الأمر إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما دام لي ربا يرى حالي، فما لي أدفن في اليأس آمالي. إخواني وأخواتي، فائدتنا وموضوعنا لهذا اليوم مجربة ونافعة ومن القرآن الكريم إلى كل من يعانون من الأمراض النفسية. أنت تعاني من الأمراض النفسية، من القلق، التوتر، الاكتئاب، الحالة العصبية، لهم هذه الفائدة المجربة. نكتب السورة الشريفة المباركة، طريقة سهلة وبسيطة ونافعة بقوة ومشيئة الله تعالى. نكتب السورة الشريفة المباركة سورة الأنبياء. تكتب السورة الشريفة المباركة سورة الأنبياء، نكتبها على نسختين. نكتب السورة الشريفة المباركة سورة الأنبياء تكتب على نسختين. نسخة تحمل معانا، والنسخة الثانية توضع في ماء صالح للشرب، ونشرب من ذلك الماء 21 يوم. عملية بسيطة وسهلة جدا، فيها شفاء تام بقوة ومشيئة الله تعالى. الكثير من أبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا يعانون من التوتر، من القلق، من الوسواس القهري، من الحالة النفسية، من الاكتئاب، من العصبية. هذه فائدة مجربة ونافعة بقوة ومشيئة الله تعالى. إخواني وأخواتي، آسف على الإطالة، موضوع جربوه ولا تشك به. فائدة وصفة مجربة ونافعة ومن القرآن الكريم، والقرآن شفاء ورحمة للمؤمنين. إخواني وأخواتي، آسف على الإطالة، ووفقنا الله وإياكم، وجزاكم الله خير الجزاء.